الرسول صلى الله عليه وسلم مر ببعض الأحداث الرئيسية في حياته قبل البعثة. تعالوا ناخد فكرة عنها. الرسول صلى الله عليه وسلم ولد في عام الفيل سنة 571 ميلادية. لما اتولد أخدته السيدة حليمة السعدية، وليها قصة هنقولها في فيديو تاني إن شاء الله. وأخدته عندها في قبيلة بني سعد، ورضعته لحد ما بقى عنده 2 سنين. رجعته للسيدة آمنة، شافته وفرحت برؤيته، وأصرت السيدة حليمة إن هو يرجع معاها تاني. رجع معاها وفضل عندها لحد ما بقى عنده 4 سنين. لما حصلت حادثة شق الصدر، وهنقولها في فيديو لوحده إن شاء الله، أرجعته السيدة حليمة لأمه السيدة آمنة، وقعد مع أمه لحد ما بقى عنده 6 سنين. فتوفيت أمه السيدة آمنة وهو عنده 6 سنين. رباه جده عبد المطلب، ولما بقى عنده 8 سنين مات جده عبد المطلب، ورباه عمه أبو طالب. لما الرسول صلى الله عليه وسلم بقى عنده 12 سنة سافر مع عمه أبو طالب في رحلة تجارة للشام، لكنه ما كملهاش بسبب اللي حصل في دير الراهب بحيرة أو بحيرة، ودي هنقولها في فيديو لوحده إن شاء الله. ولما الرسول صلى الله عليه وسلم بقى عنده 14 سنة حصلت حرب الفجار بين قريش وهوازن، وخلصت والرسول صلى الله عليه وسلم عنده 20 سنة. لما الرسول صلى الله عليه وسلم بقى عنده 25 سنة سمعت بيه السيدة خديجة بنت خويلد رضي الله عنها وعن أمانته، فطلبته أنه يتاجر بأموالها. فراح أخذ أموالها وسافر بيها الشام وتاجر بيها، وباع البضاعة اللي خدها من السيدة خديجة من مكة في الشام، وبالأموال اللي تحصل عليها اشترى بضاعة من الشام رجع باعها في مكة، فرجع للسيدة خديجة بربح مضاعف، فأعجبت به السيدة خديجة، وفي الآخر تزوجها الرسول صلى الله عليه وسلم وهو عنده 25 سنة، وكان وقتها السيدة خديجة عندها 40 سنة. لما الرسول صلى الله عليه وسلم بقى عنده 35 سنة حصل حادث وضع الحجر الأسود في مكانه لما قريش أعادت بناء الكعبة، ودي هنقولها إن شاء الله في فيديو لوحده. وبعث الرسول صلى الله عليه وسلم وهو عنده 40 سنة لما جاله سيدنا جبريل في غار حراء، وتوفي صلى الله عليه وسلم سنة 11 هجريا وهو عنده 63 سنة. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين، اللهم آمين.